بأشجار بستانه يسقيها كل يوم، ويكنس الأتربة حولها، ويقلم أغصانها، ويقتلع الأعشاب الضارة المحيطة بها، فنمت أشجار البستان وأثمرت. وذات مساء مر بالبستان ثعلب جائع، رأى ثماره الناضجة فاشتهى أن يأكل منها، لكنه سأل نفسه: كيف أدخل البستان وأتسلق هذا السور العالي؟ ظل الثعلب يدور حول السور حتى وجد ثغرة في أسفله، فمر منها بصعوبة وبدأ يأكل الفواكه حتى انتفخت بطنه، ولما أراد الخروج لم يستطع، فقال في نفسه: أتمدد هنا كالميت، وعندما يجدني البستاني هكذا سيرميني خارج السور فأهرب وأنجو. جاء البستاني يعمل كعادتي، فرأى بعض الأغصان مكسرة ومبعثرة، فعرف أن أحدا تسلل إلى البستان، وأخذ يبحث عنه حتى وجد ثعلبا ممددا على الأرض، بطنه منتفخة وفمه مفتوح وعيناه مغمضتان. فقال البستاني بصوت عال: نلت جزاءك أيها الثعلب الماكر، سأحضر فأسا وأحفر لك قبرا كي لا تنتشر رائحتك الكريهة. خاف الثعلب فاختبأ وبات خائفا، وعند الفجر خرج من الثغرة التي دخل منها، ثم التفت إلى البستان وقال: ثمارك لذيذة ومياهك عذبة، ولكنني كدت أدفن حيا.